الصحافة القديمة بتحمل الكثير من قصص الحكام والرؤساء مع الفنانين والفنانات. هالشي اللي قليل ما منشوفه هلأ، والسبب هو يا أما رؤساء هالأيام معتبرين الفن آخر اهتماماتهم بحجة انشغالهم بالسياسة أو خوفهم من لسان الشعب، ويا أما هي الحفلات عم بتصير وإنما على السكيتي، يعني من دون ما حدا يدرى وبتكون أهلية بمحلية. رحلتنا لليوم لتونس الخضراء، واحدة من القصص يلي حكت عنها الصحافة التركية بشكل كبير من السبعينات لبداية التسعينات. بسنة 1977 قامت القيامة بين تركيا وتونس وتوترت العلاقات بشكل مو طبيعي، حتى أنه صار في مباحثات وخناقات بكواليس السياسة بأنقرة، ولسبب ما رح تتوقعوا أبداً. سبب هالتوتر ما كان له علاقة بالاقتصاد ولا بالسياسة ولا بمشاكل اللاجئين وإلى ما ذلك. السبب هالمرة كان سبب فني بحت. بديت المشكلة لما الفنانة التركية إيمال سايان رفضت دعوة رئيس تونس بهداك الوقت الحبيب بورقيبة لتروح لتونس وتعمل شوية حفلات. هالرفض كان على وشك أنه يسبب حرب بكل معنى الكلمة بين تركيا وتونس. الخبر المنشور بمجلة يديجم تي في دي بسنة 1977 بيقول أنه الرئيس بورقيبة كان معروف بحبه لأتاتورك والشعب التركي بشكل عام، ولأنه كان دائما بيدعم الأنشطة والفعاليات الفنية والثقافية بالمجمل، فكر أنه يعمل شوية حفلات وليالي تركية بتونس، وبناء على اقتراح من وزارة الثقافة التركية وصل للمطربة إيمال سايان، فنانة معروفة وإلى جماهيرية واسم. بورقيبة دعا إيمال سايان بسنة 75 لتونس، وقضت الفنانة هنيك شهر كامل ببرنامج حفلات ما في راحة أبداً، وكانت تتنقل من حفلة لتانية. Evet efendim, Dışişleri Bakanlığı kültür anlaşması gereğince yapıyoruz bu seyahati. Önce Tunus'a gidiyoruz, 3 konser vereceğiz. Sonra Cezayir'e geçeceğiz, orada da 3 konser halka vereceğiz ve döneceğiz. Ne zaman efendim dönüş tarihiniz? 29 Mayıs. Size iyi yolculuklar dileriz efendim. Teşekkür ederim. بالليلة اللي كانت رح ترجع فيها إيمال سايان لتركيا يعني بسنة 75 بورقيبة نظم لها حفلة بالقاعة الذهبية بقصر قرطاج، ودعا لهي الحفلة 200 شخص فقط، وكانت بالفعل حفلة لا توصف، وكل الحاضرين كانوا مبهورين فيها. الرئيس بورقيبة من كتب سعادته وفرحته بأداء إيمال سايان وحضورها وصوتها ما تمالك نفسه، راح لعندها وسلم عليها وبوسها بوسة هو اعتبرها عادية وهداها وقتها قلادة أو طوق. خلصت الحفلة هيك والكل راح على بيته وصلى الله وبارك. بعد بسنتين يعني بسنة 77 الحبيب بورقيبة قرر يكرر التجربة نفسها ويرجع يعمل شهر مليء بالحفلات لإيمال سايان، وبالفعل بعد دعوة للفنانة يلي كانت مقيمة بتركيا، واتفقوا أنه تكون بتونس بالشهر التاسع من نفس السنة. توقعت العقود، وبناء على هي العقود طبعوا المنشورات ووزعوها بالشوارع، وانتشرت الإعلانات بالصحف والجرائد، يعني تم تجهيز كل شيء على أكمل وجه، وما بقي غير أنه تجي الفنانة وتبدأ برنامج حفلاتها مثل ما عملت المرة الماضية. بس الشيء اللي صار أنه إيمال سايان تراجعت عن قرارها باللحظة الأخيرة. أنه كيف بتنسحب وبتغير رأيها هيك بعد ما انحطت كل هي المصاريف والحجوزات؟ لازم يكون في تفسير منطقي لتغير رأيها. التفسير اللي قدمته إيمال سايان وقتها كان مفاجئ للكل وما حدا توقعه أبداً. قالت إيمال سايان وقتها أنه زوجها جن جنونه من بوسة الرئيس بآخر حفلة لها بتونس، وخاصة أنه هي الصورة انتشرت بالصحف والمجلات بشكل كبير. واللي صار أنه من كتر ما بديوا الناس وقتها يحكوا عن بوسة الرئيس للفنانة، الزوج حس بغيرة مو طبيعية. يعني تخيلوا أنه غار من بورقيبة يلي كان عمره وقتها 76 سنة، وبالفعل فسخت الفنانة العقد وما راحت لتونس. وعلى الرغم من أنه إيمال سايان صرحت للصحافة بأنه اعتذارها كان بسبب الحفلات يلي التزمت فيهم بإزمير، إلا أنه الخبر انتشر بالصحافة تحت عنوان القبلة التي كادت أن تتسبب بحرب. تلفلف الموضوع هيك وقتها، والناس والصحافة نسيت البلبلة يلي صارت. بس بعد فترة بتتفاجأ إيمال سايان إنه الخبر رجع انتشر بالصحافة وتحديداً بجريدة حريات، لهيك صارت بموقع لازم تعلق فيه على الخبر. قالت إيمال سايان على الموضوع: كنت مسحورة بالحفلة يلي نظمها الرئيس الحبيب بورقيبة بقصر قرطاج، حتى إنه الرئيس طالع القلادة يلي كان حاططها برقبته وهداني إياها وبوسني بوسة بنهاية الحفلة. بتقول إيميل بنفس الخبر أنه تفاجأت بالصحافة وهن عم بيحكوا عن علاقة حب بتجمعها مع الرئيس بورقيبة، أنه كيف ممكن هيك شيء يصير؟ معقول؟ بالإضافة لهالموضوع في شغلة تانية، هو أنه الفنانة لما خلصت الحفلة ودخلت على الكواليس، بورقيبة كان باعت لها ظرف محفور عليها اسمها. بتقول الفنانة إنه الظرف كان ثقيل كتير، وأول ما فتحته اتفاجأت بكمية كبيرة من المصاري محطوطين فيه.
تفاجأت إيميل وتبسمرت بمكانها وما عرفت شو تعمل، يعني إذا ما أخذت المصاري رح يعتبروها قلة احترام للرئيس. بنفس الوقت المبلغ الموجود بالظرف إيمانه قليل أبداً، وما حبت تاخذ المبلغ لأنه أساساً أخذت حقها وزيادة من الحفلات والهدايا يلي أجوها. لهيك بتقول صيان إنها وزعت المصاري يلي كانوا موجودين بالظرف على الفرقة الموسيقية يلي رافقوها بالحفلة. إيمال صين تزوجت أول مرة بسنة 66 واتطلقت بال75، وإنما بعد سنة واحدة من الطلاق رجعوا تزوجوا مرة ثانية ليرجعوا يتطلقوا بسنة 79. بنفس السنة تزوجت من شخص ثاني، بس هالزواج ما استمر أكثر من سنتين لتتطلق بسنة 81 وترجع تتزوج بسنة 86 وتتطلق بسنة 99. هذا كان كل شيء بخص خبرنا لليوم، نشوفكم بالخبر الجاي.